السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي مرحبا بكم في la vidéo تاع اليوم. الناس اللي تحوس على un appartement اللي جاي في ال rez-de-chaussée avec une très grande cour, une très grande cuisine séparée على le salon، جبنا لكم الشقة المناسبة لكم. واللي يهمه الأمر خوتي يريح معنا يشاهد الفيديو إلى آخره. La promotion جاية خوتي dans un quartier résidentiel بضواحي شراقة، ماشي بعيدة على المركز التجاري القدس. زيادة على هاد الشي خوتي، la résidence تاعنا فيها des appartements. Et le seul appartement اللي راهو disponible خوتي هو هذا ال F3 اللي المساحة الإجمالية نتاعو هي 140 mètres carrés. باش نعطي لكم plus de détails خوتي، كي نقولوا المساحة الإجمالية يعني عندنا la partie habitable plus la terrasse هي المساحة الإجمالية. Donc l'appartement تاعنا côté habitable فيه 100 متر و la terrasse فيها 40 mètres carrés. Et الحاجة la plus importante خاوتي هي بالطبع الوثائق. الشقة نتاعنا يعني متوفر فيها l'acte, livret foncier وزائد la conformité. وكاين حاجة واحدة أخرى مهمة خوتي نقدروا نتكلموا عليها من درك، وهو السعر. السعر تاع الشقة خوتي راهو 3 ملاير و600 مليون قابل للتفاوض. يعني vu que la qualité تاع الخدمة، نهضر لكم شوية على les commodités. واش كاين عندكم؟ climatisation centralisée في LG، عندكم la chaudière murale في البريطه، عندكم يعني كل حاجة لاكو تشوفوا فيها de qualité، حاجة شابه ما شاء الله، de l'importation de premier choix كيما نقولوا. والحاجة اللي تلفت الانتباه خاوتي انه هاد l'appartement كل حاجة ديالها موسعه. نعطي لكم exemple، هاد الدوش هذا وال sanitaire هذايا c'est le sanitaire تاع la chambre parentale par exemple. هذا اللي تساعدي فيه، يعني كاين des appartements اللي وين الدوش تاعهم ما يكون صغير على هاد الشيء. هاولي كيما راكم تشوفوا c'est la chambre parentale موسعه. Bon، انسان يقدر يدير un petit dressing هنايا ولا يدير خزانه ولا une chambre complète. وعندكم تانيت les vitres électriques, le premier choix, double vitrage. هذه هي la vue اللي عندكم من l'appartement خاوتي. كيما قلت لكم c'est un appartement جاي في ال rez-de-chaussée بصح جاي surélevé. Voilà. الان خاوتي نتجهوا نحو المكان le plus important في المنزل وهو la cuisine، المطبخ. يا خاوتي ما شاء الله موسع كبير. Surtout حنايا يعني نعرفوا باللي les F3 la plupart تاع les cuisines تلقاهم en open space، لكن هذه الشقة خاوتي كيما راكم تشاهدوا عندها كوزينه séparée على le séjour، وكما يقولوا séparée بليتسع. شوفوا الله يبارك ما شاء الله شحال موسعه. يعني زيد لها la terrasse ولا la cour اللي في فايتها 40 متر، حوالي 42 متر مربع. يعني rien à dire، chapeau اللي دار la construction هذه ما شاء الله بهاد les finitions. ودوك تشاهدوا معنا ايضا ال côté تاع la cour كيما راكم تشوفوا خاوتي، on dirait راك في فيلا وحدك. Voilà كيما راكو تشوفوا les branchements تاع الغاز، الطابونه المجهريه ماشي كبيرة، حاجة كبيرة يعني اللي الماء يجوز facilement. هذا عيد، هذه مناسبة، يعني تقدر l'appartement هذا. يعني شفت des appartements F4 F5 والله ما عندهم هاد لي تاع خاوتي، que ce soit الكوزينة ولا la cour. هاي la chaudière اللي قلت لكم عليها c'est la marque بيريتا خاوتي. ومن الجهة التحتانيه نلقاو la niche تاع les radiateurs. وقبل ما نخلوكم مع بقية الفيديو خاوتي، راكو تلقاو الارقام تحت في la description او تحت الفيديو. يرجى الاتصال بنا خاوتي للمزيد من المعلومات، ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.